السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب، بنات، شو اخباركم؟ ان شاء الله اليوم عندنا درس تنصيب ال Kali Linux على VMware بالطريقة الصحيحة وحل جميع الاخطاء على مال ال Kali. نجي نفتح ال Kali هنا، نختار النسخة هسه، نعطي next، نعطي power. اي نسخة؟ انا عندي نسخ، هسه هاي النسخة حاطها بال E. اختار النسخة مثلا ونعطي open، next، تخوف على Linux، نعطي next. هنا أنا الاسم اللي تخليه، مثلا Kali، نعطي next. لا، العفو، Kali 2. هاي تعوفه قد ما نخليه 30، نعطي next، next، finish. ننتظره، هاي سيدها. ان شاء الله التنصيب كله سهل وما يراد له اي مشكلة. ننزل نختار روباسكر install، نعطي enter. اذا تريد تخرج من طلع الماوس، نعطي control alt، راح يخرج مباشرة. ننتظره شباب. هنا نعطيه connect، connect، connect. انتظر شوي شباب لحد ما يحمل. انتظر يا شباب، هسه بعد هل يحمل، كمل التحميل. هاي نسيتها. انتظر شباب لحد ما يكمل. نسيتها، عادي، مو عليها شي. بس اللي النسخة، خلني اخذ الفيديو لحد ما. لا، هذا stop. هنا تنطي enter ال host name Kali، enter، enter. هنا تخلي كلمة السر كنت تتذكرها، طي enter. انتظر هسه شوية شباب. راح اوقف الفيديو لحد ما يحمل. لا، يحمل همين. هنا نعطيه هنا enter، هيحمل على السريع. هنا loading. هنا نعطيه enter، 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 enter. هنا شباب، هنا نختار yes، نختار yes ونعطيه enter. نعوفه يحمل، نعوفه يحمل شباب. راح اوقف الفيديو، install the system. اوقف الفيديو لحد ما يكمل التحميل وارجع لكم.